الله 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 الصبح بدا من طلعته والليل دجا من وفرته الله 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 كنز الكرم مولى النعم هادي الأمم لشريعته الله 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 أزكى الناس بي على حسبي كل العرب في خدمته الله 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 جبريل أتى ليلة أسرى والغاب دعاه لحضرته الله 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 ساعتي شجر نطفت حجر شق القمر بإشارته الله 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 Assalamu alaikum. Thanks for watching and subscribe our channel. Assalam.